كاين عندنا هاد الجلابه حتى هي مخدومه، جلابه deux pièces، ثوب الفوقاني ثوب مليفه محفره، والتحتاني ثوب ديال جوهره. يعني الموديل ديالها حتى هو راقي. حتى هو بغيت تلبسي غير قفطان بوحدو، التحتاني راه كتلبسي قفطان خفيف، ديري ليه خدمة ديال الضفره، والفوقاني ديري ليه زواق المعلم ديال الماكينه. بغيت تلبسي الجلابه بوحدها كتلبسيها، بغيت تلبسيها مع القفطان راه كتلبسيه. يعني عندك ثلاثة اللبسات في لبسه واحده. الثوب التحتاني راه جوهره، qualité مزيانه ديال الثوب ديال جوهره. جوهره ديالو كتجي رطبه وطايحه حريريه، خدمناها بالضفره، والفوقاني درنا ليه زواق المعلم ديال الماكينه. الموديل ديالها حتى هو راقي. عجبك هذا اللون راه كنديروا لك هذا اللون، الا ما عجبكش هذا اللون هذا راه كاين عندنا الوان وحدين اخرين، راه كنصوروهم وكنلوحهم لك وكديري منهم اللون اللي بغيتي. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، الارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. قفطان بالثوب ديال الجوهرة، والفوقاني راه الثوب ديال المليفه. بغيتي ديري الثوب ديال الكريب في بلاصة المليفه، يعني راه كتجي مزيانه.